السلام عليكم، اهلا وسهلا. نتمنى تكونوا لاباس وبصحه جيده ان شاء الله. اعتذر عن الغياب لظروف خاصه، يعني تغيبت شويه على القناه ديالي. وكنشكر بزاف الصديقات اللي سولوا فيا وسولوني على هذا الغياب شويه اللي تغيبت، يعني ما بقيت سجلت والو. كنشكرهم بزاف وكنشكر المتتبعين ديالي اللي الحمد لله غاديين وكيتزادوا والقناه غاديه وكتكبر، وهذا كله من فضل الله ومن فضل الصديقات الوفيات والمتتبعات الوفيات اللي كيتزادوا يوم بعد يوم الحمد لله. وهذا هو اللي كيخليني كنتشجع وكيخليني نبحث دائما على كل ما هو مفيد، كل ما هو طبيعي. آه، الحمد لله اليوم جيت، ولكن جبت واحد الوصفة اللي هي شوية مختلفة. هي بسيطة وغتكونوا شفتوا علاش كنتكلم، ولكن في غاية الأهمية، والحمد لله غنية غنية غنية. يعني وصفة حاجة وحدة فيها بزاف ديال العلاجات، يعني علاجية وقائية تجميلية في نفس الوقت. غادي نخليكم معايا دابا غادي تشوفوا انني كنتكلم اليوم على هذا البصل الاحمر. هذا البصل يعني بالضبط هذا البصل الاحمر. غادي تشوفوا الوصفات اللي انا عملت منه، تبعوا معايا. اول حاجه الصديقات ديالي ان هذا البصل هذا مفيد بزاف بزاف بالنسبه اول حاجه حساسيه الانف. الحساسيه ديال الانف اللي هذا هو الموسم ديالها وكيعانيو منها بزاف ديال الناس، كيعانيو منها بزاف. هذا هو الموسم، يعني ما بين شهر 3 وهذا الشهر هذا 5، يعني كيعانيو منها بزاف ديال الناس. هاد البصل هذا الا قشرته، اما كنشد هاد البصله كنطحنها في كأس ديال الماء، كنطحنها في كأس ديال الماء وكنزيد عليها ملعقه ديال العسل. كناخد كأس في الصباح وكأس قبل النوم، فهو مفيد إذا داومنا عليه أسبوع، مفيدة جدا لحساسية الأنف. الكل يعرف، يعني كل ما يعاني الشخص اللي كيكون كيعاني من الحساسية ديال الأنف، يعني اللي فيه هاد الحساسية هذه هو اللي غادي يفهمني علاش كنتكلم والصعوبة اللي كيلقاوها يعني كتعطي بزاف ديال كما كنقول لكم ديستورب، يعني كتقلق بزاف وكتخلي الانسان شويه معصب، وهذه بزاف بزاف يعني خصوصا حساسيه الانف فهي شويه صعيبه. الله يشافي كل واحد، الله يشافي كل مريض. يعني لاحظتوا معايا هاد بصله هذه اما نحكوها اما نطحنوها في كأس ديال الماء، نزيدوا عليها ملعقه ديال العسل. العسل يكون طبيعي، يكون ماشي عسل اللي هو يكون عسل حر، يعني طبيعي ممتاز. هذه اول حاجه. ثاني حاجه اللي عملت من هذا البصل هذا هو اني الا خديت بصله بحال هكا كنحيدوا لها القشره الفوقانيه، ماشي كنبقاو القشر الفوقاني صافي كنخليوها من هنايا كتبقى شويه مسدوده. كنستعملوا السكين بحال هذا وكنحيدوا هاد اللب ديالها غير شويه، ما كننزلوش حتى لتحت باش كنخليو واحد الثقب. نتوما غتشوفوني شنو غادي نعمل به. كنحيدو هاد اللب هذا في هاد الثقب اللي عملت انا. غادي نكب زيت زيتون هكا، انا كبيت فيه زيت زيتون لاحظتوا ها، يعني بصل مليء بزيت زيتون. هاد البصله دابا هادي غادي نعملها فوق النار، غادي نحطوها بحال مثلا في ديك الشبيكه اللي كنحطو تحت الطاجين او شي حاجه، يعني فوقاش غادي نوضعوها فوق العافيه.
وغادي نخليوها حتى هاد الزيت يسخن لينا وسط هاد البصل. وهاد البصل هذا واخا يتحرق شويه عندنا ماشي مشكل، المهم هاد الزيت هذا يسخن وسط هاد البصله هذه. فهي وصفه علاجيه ممتازه. هاد الزيت هذا فاش كنحتاجوه بالنسبه للكحه ديال الاطفال، يعني السعال، بالنسبه للكبار وبالنسبه للاطفال فهو ممتاز. كندهنوا به او كناخذوا ملعقه قبل النوم، فهو علاج ممتاز للسعال، يعني الكحه كما تنقولوا. في نفس الوقت هذا الزيت هذا يمكن ندهنوا به حتى الوجه مساء، فهو كيتعتبر كولاجين طبيعي ممتاز. يعني الا دهنا به الوجه فكينقي جميع الشوائب والاوساخ والنمش واي حاجه في الوجه زايده، كيحيدها، كيعطينا واحد البشره اللي هي ملسه، يعني صافيه، كتلمع صراحه. صدقوني وجربوا الوصفه، وباش ما كان كتبوا لي في التعاليق النتيجه اللي حصلتوا عليها. لحقاش ما غاديش نتناقش معكم في النتيجه ديالها، وانا متاكده كل التاكيد بانها فعاله وممتازه. الوصفه ديالنا الثالثه والاخيره، اننا الا خدينا هذا البصل هذا وحكيناه ماشي غير الماء ديالو كامل، يعني كيبقى كامل، كتحتفظي بالماء وكل شيء. بصل محكوك زائد ملعقه ديال العسل، ملعقه صغيره ديال العسل. فهذا كيصلح ملي كنخلطوهم بجوج كيصلح لينا البقع السوداء. مثلا النساء ما بعد الولاده كيبقى داك البقع ديال الكلف، ماشي كلشي وانما بعض النساء كيبقى عندهم، كيبقاو دوك البقع الداكنه ما كتبغيش تزول. هاد الوصفه فعاله، يعني صدقيني يا اختي انك الا خديتي البصل المحكوك زائد عسل حر يوميا قبل النوم، غادي تاخدي هذاك شويه ديال هاد الماسك، غادي تعمليه ماشي فوق الوجه كامل، غير فوق هذيك البقعه ديال الكلف او ديال شي حاجه، شي ماكيه في الوجه، كتخليها شويه حتى كتدوز مثلا واحد 10 دقائق او 15 دقيقه، وكتحيدي مسحيها حتى الغد اللي عاد غسلي الوجه ديالك مزيان. ما كتخليش البقع يعني كتبهات، خاصه شويه الوقت وانما كتبهات. شفتوا هذا البصل هذا شحال الحمد لله فيه من نعمه، وباقي العديد. يعني هذا الشيء اللي وصلنا ليه الله الحمد لله، هذا الشيء اللي انا توصلت ليه وصيبته وجربته، وبغيتكم نتوما تستافدوا وتجربوا بحالي. هذه غير البصل بوحدو، فما بالك بكل شيء في اي حاجه، يعني من خضر وفواكه اللي نعملنا الله بها سبحانه وتعالى. يعني ماشي غير الاكل، فهي فيها بزاف د الحوايج طبيعيه اللي هي مفيده وكتفيدنا في الحياه ديالنا اليوميه. خاصنا غير نعرفوا المعلومه الصحيحه ونتبعوا، يكون عندنا شويه ديال الصبر، حقاش هاد الوصفات الطبيعيه كتبغي شويه ديال الصبر، كتبغي شويه ديال المجهود، انك غتنوضي غتوجديها غادي تصايبيها، يعني ماشي بحال واحد الماده اللي هي تلقيها موجوده وهذه. والحمد لله، ودمتم في رعايه الله، ونشوفوا ان شاء الله فيما بعد، والى الوصفه القادمه.